السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في فيديو جديد كتشوفوا معايا اليوم غنهضر على مجال التداول. كتشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا المجال اللي ولا بزاف مشهور في السوشيال ميديا وكثر فيه النصابه. فغنهضر على هذا الفيديو هذا، ما تنساوش وصلتوا هاد اللقطة هادي ديروا like لهذا الفيديو، بارطاجيوه، وخليو الاشتراك في القناة. كتشوفوا معايا اليوم غنهضر على مجال التداول وكاين نصب بزاف فيه. لما الناس كيديروا جروبات في فيسبوك، في انستغرام، كيبداو يقول لك دخلوا عندنا، تواصلوا معنا، دوزو formation فابور اولا تخلصوا، كتبداو معنا في ال groupe. فهادشي خطير خطير بزاف اللي ولا هاد الايامات في المغرب بزاف، فحضروا راسكم في هادشي هذا. نتوما باش نهضر على هاد المجال بزاف، فالحاجه غنقول لكم غير عندكم فلوس ديالكم ديروا بها شي مشروع، شي حاجة بالجملة، سلعه بالجملة، عطا الله سلعه بالجملة كتشرى، شروها وعاودوا فيها البيع. احسن حاجة عندكم واحد 7000 درهم، 1000 درهم، 2000 درهم، حتى 4000 درهم، شرا سلعه وعاود فيها البيع. فالسلعه ديالك كتبقى عندك في الدار حتى وقت ما بعتيها، كتبقى مهني مع راسك، ولا كتبقى عندك في المحل حتى كتعاود فيها البيع على خاطرك. ماشي غير مشيتي حطيت فلوسك في التداول في الاخر كتمشي ليك ولا كيوقع لك شي مشكل في الاخر ما كتبغي ديك الفلوس ما كتلقاهاش. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل اللي واقع بزاف الناس هنا في المغرب. ما تنساوش تبارطاجيو هاد الفيديو، وصلوا لهاد النهاية ديال الفيديو وديروا اشتراك في القناة.